مرحبا، أهلا وسهلا معكم بارك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة لكي تتوصلوا بالجديد. سوف نتم الميتابوليزم عند البكتيريات أو الميتابوليزم بكتيريا. إذا رأينا في الحلقة الماضية بأن هناك مجموعة من التفاعلات التي تقع في الخلية، وقلنا بأن عند البكتيريا هناك تفاعلات تكون داخل الخلية، وهناك أيضا تفاعلات تقوم الخلية بها في وسطها الخارجي. إذا هذه التفاعلات سواء كانت البكتيريا مثلا أرادت إدخال كما رأينا جزيئات الجليكوز، إذا فتقوم بهدم النشا، ثم عندما تهدم النشا إلى جليكوز تقوم بإدخال هذا الجليكوز إلى الخلية. إذا هذا أو تقوم إذا كانت البكتيريا، إذا سمينا هذا النوع من البكتيريا ببكتيري شيميوتروف. وقلنا بأن البكتيريا أيضا قد تكون البكتيريا فوتوتروف إذا استطاعت أن تقوم بإنشاء مادتها العضوية بنفسها، كأن تقوم بإنشاء مثلا النشا والجليكوز. إذا حسب مصدر هذا الجليكوز وحسب البكتيريا، إذا كانت شيميوتروف أو إذا كانت البكتيريا فوتوتروف، فإن البكتيريا سوف تحتاج إلى هدم هذه الجزيئة من الجليكوز. إذا هذه الجزيئات الجليكوز عند هدمها طبيعة الحال فهناك 3 طرق لهدم جزيئة الجليكوز إلى بيروفات. Alors il existe 3 principales voies enzymatiques. هناك 3 طرق لتحويل الجليكوز إلى حمض البيروفيك. Il existe 3 principales voies enzymatiques qui oxydent les glucoses en acide pyruvique. Alors il y a 3 voies. أو هاد لي فوا هادو بثلاثة الوكاليزاسيون سيتوبلازميك، كلهم كيداروا في السيتوبلازم. Alors لا فوا الاول كيتسمى لا فوا دوم ديال ميوروف او فوا دي زيكزوز دي فوسفات. نعقلو على لا فوا اكزوز دي فوسفات، لا فوا دوم ديال ميوروف. اذا هاد لا فوا هذا هو اللي قريتو في البكالوريا، هو اللي كتعرفو. في هاد لا فوا هذا سي ان فوا كومبارابل لا فوا دي غليكوز سي لي زيتر سوبيريور. ملي كنقولو لي زيتر سوبيريور كنقصدو بها كاع الكائنات اللي هي اوكاريوت. Il aboutit à la production de 2 moles d'ATP par mole de glucose. إذا لا فوا دوم ديال ميوروف ولا لا فوا دي زيكزوز دي فوسفات كتسمى لا فوا اكزوز دي فوسفات. فهاد لا فوا هذا كيعطينا 2 ديال لي زي بي بار مول دو غليكوز، وكتسمى لا فوا كومبارابل ديال الجليكوليز شي لي زيتر سوبيريور. ولا جليكوليز الاخرى يعني بمعنى الجليكوز يمكن نقولوا جليكوليز. ليز هي ديغراداسيون ليز، او غليكو هي الجليكوز. اذا لا ليز دو غليكوز لا ديغراداسيون دو غليكوز. اذا جليكوليز سي لا ديغراداسيون دو غليكوز او بطبيعه الحال بيروفات. اذا واحد جليكوز كيعطي 2 ديال لي بيروفات وكيعطي 2 ديال لي زي بي في لا فوا دوم ديال ميوروف، ولا كيتسمى لا فوا ديكزوس دي فوسفات. كاين لا فوا الثاني اللي يمكن لا بكتيري ايضا تستعملو، اللي هو لا فوا دي زيكزوز مونوفوسفات، ولا كيتسمى لا فوا دي بينتوز فوسفات. هاد لا فوا دي بينتوز فوسفات ديال شون ولا كيتسمى لو شونت اوكسيداتيف او سيكل ديوديكين اوركر. اذا في هاد لو سيكل هذا ولا في لا فوا دي بينتوز فوسفات il produit 1 mol d'ATP par mol de glucose. اذا هاد لا فوا هذا produit 1 mol d'ATP par mol de glucose. وكاين لا فوا الثاني اللي هو لا فوا دو سيتو 3 ديوكسي غليكونات، لا فوا دو سيتو 3 ديوكسي غليكونات، ولا كيتسمى لا فوا دورتنير ديودوروف. غالبا كتلقاو لا فوا دورتنير ديودوروف. اذا في هاد لا فوا هذا 0 اتي بي. الوغ لا غليكوليز من الجليكوز للبيروفات il ne produit pas d'ATP. اذا هذا تيكون chez les micro-organismes. إذا هاد لا فوا هذا سي ان فوا ديال لي ميكروز-اورغانيزم، تيكون بزاف عند لي ميكروز-اورغانيزم. إذا قلنا بأن الجليكوز باش يتحول للبيروفات كاين 3 ديال لي فوا. ممكن يا اما لا بكتيري غادي تمشي بلا فوا دي زيكزوز مونوفوسفات، وفي هاد الحالة هادي غادي تنتج واحد اتي بي ديال اللي هو لا فوا دي بينتوز فوسفات، واحد اتي بي. اولا غادي تختار لا فوا دوم ديال ميوروف، وفي هاد لا فوا هذا ولا كتسمى لا فوا دي زيكزوز دي فوسفات، لا بكتيري في هاد الحالة هادي غادي تنتج 2 ديال لي زي بي. اولا لا بكتيري غادي تحول الجليكوز للبيروفات عن طريق لا فوا دورتنير ديودوروف، وفي هاد الحالة هادي ما غاديش تكون لا برودكسيون ديال ال ATP 0 ATP.
اذا كاين ثلاثه ديال لي فوا ديال لا غليكوليز، يا اما واحد لا فوا ديال لي بنتوز فوسفات تكون فيه واحد اتي بي، او لا بكتيريا يمكن ليها دير لا فوا ديكزوز دي فوسفات، هنا غادي يكون البرودوي هو 2 اتي بي، او لا فوا دورتنر ديودورف في هذه الحاله هذه غيكون 0 اتي بي. اذا على حسب لا فوا اللي غادي دير لا بكتيري، سولو لا فوا اللي غادي دير لا بكتيري غادي يكون عندنا النتيجه هي البيروفات. هذا البيروفات هذا هو الكلي ديال الميتابوليزم. اذا البيروفات سي لا بلاك تورنونت دو ميتابوليزم. هاد البيروفات الا كان الاكسجين، لا بكتيريا كان عندها الاكسجين غادي دير لا ريسبيراسيون، بطبيعه الحال غادي ديغرادي داك البيروفات السي او 2، غادي ديغراديه لي كومبوزي اللي فيهم لي انرجيتيك اون بريزونس دوكسيجين، وفي هاد الحاله غادي نهضروا على لا ريسبيراسيون. او لا غادي يكون لا ديغراداسيون ديال هاد البيروفات عن طريق لا فوا ديال الفيرمونطاسيون. اذا لا فيرمونطاسيون وعلى حسب ثاني لا بكتيريا ولا يكون الميليو ديالها ولا كومبوزون ديالها ولا ممبران ديالها كيفاش غادي تكون هاد لا فيرمونطاسيون هادي. اذا اون جينيرال هذا هو الشيما اون جينيرال ديال لا غليكوليز وديال لا سيكل دو كريبس وبطبيعه الحال وديال لا شين ريسبيراتوار في الحاله ديال لا ريسبيراسيون ولا فيرمونطاسيون بطبيعه الحال حتى هي راه كدار في السيتوبلازم. اذا كاين plusieurs organettes qui intervient وكاين plusieurs voies qui intervient. اذا في دماغكم خص يكون عندكم هذا الشيما هذا على حسب لا بكتيري باش تعطي البيروفات كاين عندها plusieurs voies. اذا ها هما كاين لا فوا اللي ما كيعطيش لينيرجي، وكاين لا فوا اللي كيعطي 2 اتي بي، وكاين لا فوا اللي كيعطي 1 اتي بي. اذا لا فوا اكزوز مونوفوسفات، تعقلوا على اكزوز مونوفوسفات ولا كيتسمى لا فوا دي بينتوز كيعطي 1 اتي بي. لا فوا دي زيكزوز دي فوسفات كيعطي 2 ديال لي اتي بي، وكاين لا فوا دورتنر ديودورف 0 اتي بي. وهنايا بغيت واحد المعلومه مهمه خصكم تعقلوا عليها في هاد لا فيديو هادي، هي ان في لا ريسبيراسيون كاين عندنا 2 ديال لي تيب ديال الريسبيراسيون. كاين لا ريسبيراسيون اللي هي ريسبيراسيون ايروبي، وكاين لا ريسبيراسيون اللي هي انايروبي. ريسبيراسيون ايروبي، ريسبيراسيون انايروبي. اذا قلنا بان لا ريسبيراسيون كدار اون بريزونس دوكسيجين، بمعنى البكتيريا غادي دير لا ديغراداسيون توتال ديال هاد لا ماتير اورغانيك اون بريزونس دوكسيجين. ولكن هنا هذاك لو دونور ديال لي زيليكترون، هادوك لي زيليكترون اللي كاينين تما، اذا على حسب لو ريسيبتور ديالهم. اذا كان لا ريسبيراسيون ايروبي كنهضروا على ريسبيراسيون ايروبي الا كان لاكسيبتور ديال الهيدروجين هو الاكسجين. selon la nature de l'accepteur d'hydrogène on distingue 2 types métaboliques. الا كان في لا ريسبيراسيون لاكسيبتور ديال الهيدروجين هو الاكسجين، في هذه الحاله هذه كنقولوا بانها ريسبيراسيون ايروبي. وإلا كان لاكسيبتور ديال لي زيدروجين هو composé inorganique ولا décomposé organique oxygéno décomposé inorganique، يعني des autres composés que l'oxygène، هنا كنقولوا بأن la respiration anaérobie. Alors selon la nature de l'accepteur d'hydrogène on distingue 2 types métaboliques. كاين la respiration كاين la fermentation. كاين la respiration اللي هي aérobie وكاين la respiration اللي هي anaérobie. la respiration anaérobie هنا غادي نشوفوا شنو هو l'accepteur. إذن la respiration c'est l'ensemble de voies métaboliques au cours desquelles l'accepteur d'électrons dans les réactions redox soit l'oxygène dans داك l'électron، هادوك الالكترونات يا اما غادي يكسبهم يا اما غادي يكابتيهم الاكسجين موليكولير. الا كان لاكسبتور فينال ديال لي زيليكترون اللي كيجيو من الهيدروجين هو اذا كان لاكسبتور فينال هو الاكسجين، في هذه الحاله كنقولوا ريسبيراسيون ايروبي. واذا كان لاكسبتور فينال ديال
هاد لاكسبتور ديال لي زيليكترون ديال الهيدروجين اللي هو كومبوزي اوكسيجيني انورغانيك ولا اورغانيك فورمونتيسيبل، لا كنقولوا بان لا ريسبيراسيون انيروبي. الوغ نعاود. La respiration est l'ensemble des voies métaboliques au corps desquelles l'accepteur d'électrons et d'hydrogène dans les réactions redox يا اما غيكون الاكسجين موليكولير. في هاد الحاله هادي الا كان لاكسبتور ديال الهيدروجين كنقولوا بانها ريسبيراسيون ايروبي. او دي كومبوزي اوكسيجيني الا كان دي زوتر كومبوزي اوكسيجيني كيما شفنا هنايا مثلا النيترات السلفات الكربونات اولا الفيمارات ولا الاسيتات. هاد لي كومبوزي هادو الا كانوا هما اللي غي اكسبتيو لي زيليكترون وغادي اكسبتيو الهيدروجين، هادو غادي نقولوا بانها ريسبيراسيون انايروبي. Ces voies sont liées à la membrane cytoplasmique de la bactérie. بطبيعة الحال la respiration مرتبطة بلا voie métabolique ديال la bactérie dans la présence d'une chaîne respiratoire membranaire. كاين ما يسمى بالأكسدة التنفسية على مستوى غشاء ديال الخلية. Alors l'énergie est produite par phosphorylation oxydative، إذا الطاقة يتم إنتاجها عن طريق الأكسدة التنفسية et libérée par واحد لا فوا ولا لا شين دو ترانسفير ديال لي زيليكترون. وهذا لو بيلون انرجيتيك ديال لا ريسبيراسيون اي تري زيلفي، لو بيلون انرجيتيك ديال التنفس تيكون مرتفع بزاف. وكاين بطبيعة الحال لا فيرمونطاسيون بالنسبة للتخمر لا موليكول اورغانيك فيرمونتيسيبل. اذا الا ما كانتش لا بكتيري الا اون ابسونس دوكسيجين على حسب لا بكتيري يقدر يكون الاكسجين، ولكن لا بكتيري تكون انيروبي. يقدر يكون الاكسجين في الوسط ولكن لا بكتيري تتكون انيروبي ماشي بكتيري ايروبي. اذا في هذه الحاله لا بكتيري غادي دير لا فيرمونطاسيون ولا غادي دير ريسبيراسيون انيروبي على حسب شنو عندها. لان هنا خصنا نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال لا بكتيري. اذا لا فيرمونطاسيون اون ابسونس دوكسيجين، لا بكتيري كدير عمليه التخمر. إذا بالنسبة لا ريسبيراسيون وبالنسبة لا فيرمونطاسيون غادي نشوفوا لا ريسبيراسيون بالديتاي في الفيديو الجاي، وموراه غادي نشوفوا لا فيرمونطاسيون. إذا الهدف ديالي في هذا الفيديو هو أنكم تعرفوا هاد لي 3 فوا ديال الجليكوز البيروفات، تعقلوا عليهم لأنهم مهمين، وتعرفوا بأن كاين واحد النوع ديال لا ريسبيراسيون كيتسمى ريسبيراسيون انيروبي اللي فيها تيكون لاكسبتور ديال الهيدروجين هو دي موليكول اورغانيك ولا دي موليكول اونورغانيك اوتر كو لوكسيجين. ولا كان لاكسبتور ديال الهيدروجين ولاكسبتور ديال لي زيليكترون هو الهيدروجين هو الاكسجين، في هذه الحاله كنقولوا بانها ريسبيراسيون ايروبي. هذا هو اللي كيهمني في هذا الفيديو. الا غير ضبط لان هادو مفاهيم جداد، الا ضبطوهم مزيان غادي نفهموا داكشي اللي غادي يجي في الفيديو الجاي. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه. شكرا على المتابعه.